عندما كان فرعون يطارد بني إسرائيل من الخلف، كان الخطر الحقيقي يتشكل تحت أقدامهم. فبينما كان بنو إسرائيل يهربون من مصر، لمح السامري أثرا غريبا وسط الغبار. لم يجر مع الناس فقط، بل انحنى فجأة نحو الأرض كأنه رأى سرا. قبض قبضة سريعة من أثر الرسول وأغلق عليها كفه قبل أن يلتفت إليه أحد. رفع رأسه بسرعة وكأن شيئا لم يحدث، لكن عينيه كانتا تخفيان الكثير. في الأمام انشق البحر، وفي الداخل بدأ سر أخطر من البحر نفسه. اندفع القوم بين الماءين للنجاة، والقبضة تختبئ في يد السامري بصمت. كان الجميع ينظر إلى المعجزة، إلا هو كان ينظر إلى ما أخذه منها. كل خطوة في البحر كانت تبعدهم عن فرعون وتقرب السامري من فتنته. انطبق الماء على فرعون وجنده، وسقط طغيان قديم في لحظة هائلة. لكن السامري لم يفرح كغيره، بل شد يده أكثر على قبضته الغامضة. انتهى خوف المطاردة، وبدأ خوف آخر لم يشعر به أحد بعد. من يوم البحر صار السامري يحمل في كفه شيئا ينتظر به ساعة معينة. بعد النجاة استقر القوم قليلا، لكن القلوب لم تستقر بالدرجة نفسها. كان موسى عليه السلام يقودهم بالوحي، وكان حضوره يضبط اضطرابهم. ثم جاء ميقات الجبل، فترك موسى قومه ومضى إلى وعد ربه، واستخلف هارون في القوم ليصون الصف قبل أن تدب فيه الفرقة ويعتريه الوهن. صعد موسى الجبل مسرعا شوقا إلى رضوان ربه وكلامه، وسأله الله: ما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال: هم أولئك على أثري، وعجلت إليك رب لترضى. لكن الجواب جاء صادما له: فإنا قد فتنا قومك من بعدك. ولم يتوقف الخبر عند الفتنة، بل سمي صاحبها صراحة السامري. في تلك اللحظة كان موسى فوق الجبل، والفتنة تشتعل تحته. لم ير ما يحدث بعد، لكنه عرف أن الرجوع لن يكون هادئا. أما أسفل الجبل، فكان السامري يشعر أن وقته الحقيقي قد بدأ. في الأيام الأولى كان الانتظار محتملا، ثم بدأ يثقل على الصدور. صارت العيون تصعد إلى الجبل كل يوم، ولا ترى عودة موسى. ثم بدأت الهمسات: لماذا تأخر؟ ومتى يرجع؟ السؤال لم يكن بريئا هذه المرة، بل كان بداية شرخ في الداخل. راقب السامري القلق وهو ينتشر، ولم يحاول أن يطفئه لحظة. كان يستمع أكثر مما يتكلم، لأن الفتنة تبدأ من آذان الناس. ترك الوجوه المتعبة تتكلم، حتى صار القلق كلاما علنيا. وكلما اتسع الكلام ضاقت مساحة اليقين في القلوب. ثم دخل السامري بينهم بهدوء، لا كخصم بل كصاحب مخرج. أخطر المضلين ليس من يهاجمك، بل من يعرض عليك حلا مريحا. اقترب من لحظة الكلام بعدما تأكد أن النفوس صارت جاهزة، وهنا نقلهم من السؤال عن موسى إلى شيء يلمع أمام أعينهم. قال لهم: معكم زينة تثقل أيديكم وقلوبكم، فألقوها. لم يطلب منهم عجلا بعد، طلب منهم الذهب أولا. تردد بعضهم، ثم سقطت أول قطعة حلي فاهتز بها المشهد كله. ما إن ألقت يد واحدة حتى تبعتها أيد أخرى بسرعة. تحول التردد إلى تقليد، وتحول التقليد إلى اندفاع جماعي. لكنهم لم يكونوا وحدهم، فالسامري ألقى هو أيضا ما عنده. كانت النار جاهزة،
والذهب يتجمع، والعيون تراقب بلا فهم كامل. لم يدركوا أنهم لا يلقون الزينة فقط، بل يفتحون باب الكارثة. ومع كل قطعة تسقط كان السامري يقترب من سره القديم. ثم توهجت النار، وصار للفتنة ضوء يلمع أمام الجميع. ذاب الذهب في النار، ووقفت الوجوه بين انبهار وخوف وانتظار. وفي اللحظة التي انشغلوا فيها باللهب، عاد سر البحر إلى يد السامري. فتح كفه ببطء، وظهرت القبضة التي خبأها منذ النجاة. كانت قبضة من أثر الرسول حفظها لهذا اليوم بالذات. رفع يده فوق المعدن المصهور، وكأن الماضي يعود في صورة جديدة، ثم نبذ القبضة في الذهب، فانقسمت القصة إلى قبل وبعد. لم يكن أحد يعرف ما فعله، لكن السامري كان يعرف جيدا. تحرك بعدها بسرعة، يصب ويشكل ويعيد ترتيب المعدن المشتعل. بدأت الملامح تخرج من النار، رأس ثم جسد ثم هيئة مألوفة. وبعد لحظات خرج العجل أمامهم كامل الصورة، شديد اللمعان. لم يكن مجرد ذهب مصوغ، بل عجلا جسدا له خوار. هنا سكت الجميع فجأة، فهذا هو الصمت الذي يسبق السقوط. تراجع بعضهم من الدهشة، ثم اقتربوا منه خطوة أخرى بلا وعي. ولم يتركهم السامري للدهشة وحدها، بل أعطاهم الكلمة الأخطر. قالوا: هذا إلهكم وإله موسى. فنسي. في لحظة انتقلوا من النظر إلى التصديق، ومن التصديق إلى التعظيم. وكان القرآن يفضح المشهد: أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. لكن الهوى إذا استيقظ عطل السؤال الواضح أمام العين. تكونت حول العجل دائرة، ثم اتسعت الدائرة بسرعة مقلقة. كل متردد رأى الناس يقتربون، فاقترب معهم أكثر. وهكذا لم يسقطوا دفعة واحدة، بل سقطوا خطوة بعد خطوة. وفي دقائق صار للعجل مقام في القلوب قبل أن يكون في الساحة. وهنا دخل هارون، لأن الصمت بعد هذه اللحظة صار خطرا. شق هارون الصفوف سريعا قبل أن تستقر الفتنة تماما فيهم. وقف أمامهم محذرا: يا قوم، إنما فتنتم به. ثم ردهم إلى الأصل: وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. تردد بعضهم لحظة، كأن بقايا العقل تحاول أن تستيقظ. لكن آخرين أجابوا جوابا قطع الطريق على الرجوع. قالوا: لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. لم يكتفوا بالخطأ، بل أعلنوا الإقامة عليه حتى النهاية. عندها عرف هارون أن الفتنة صارت أعمق من جدال سريع. حاول أن يمنع انفجارا أكبر فلا ينشق القوم في غياب موسى. أما السامري فكان يراقب المشهد من بعيد بثبات بارد. وفي تلك اللحظة كان موسى يهبط من الجبل، وفي قلبه نار الخبر. رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا بعدما عرف بالفتنة قبل أن يراها. وما إن وقعت عيناه على العجل حتى تبدل وجه المشهد كله. ما كان يبدو مهيبا قبل لحظات صار هزيلا تحت نظر نبي. صاح في قومه: ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ وسألهم: أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم؟ أجابوا بأنهم ما أخلفوا موعده من تلقاء أنفسهم، بل ألقوا الحلي.
ثم زادوا الجملة الأخطر: فكذلك ألقى السامري. هنا انكشفت الخيوط الأولى، لكن موسى أراد الصورة كاملة الآن. التفت إلى هارون وقد اشتد عليه الألم مع الغضب. أخذ برأس أخيه يجره إليه، وأمسك بلحيته من شدة الموقف. كان المشهد صادما، لأن الكارثة لم تكن صغيرة أبدا. فقال هارون: يا ابن أمة، لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي. وأوضح هارون: إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل. كان يخشى أن يتحول منع الفتنة إلى اقتتال يمزق ما بقي. عندها انتقل موسى من لوم التابعين إلى مواجهة الرأس المدبر. استدار نحو السامري، فتركز المشهد كله في رجل واحد. قال له موسى: فما خطبك يا سامري؟ هنا بلغ التوتر قمته. سؤال نبي لرجل أضل أمة في غيبته. أجاب السامري: بصرت بما لم يبصروا به. ثم كشف السر الأقدم في القصة كلها دفعة واحدة. فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها. ثم ختم اعترافه بما يفضح أصل الجريمة. وكذلك سولت لي نفسي. لم يعتذر بجهل ولا بإكراه، بل اعترف بتزيين نفسه للشر. وهنا انتهى الغموض، وبدأ الحكم الذي لا يبقي للوهم مكانا. قال له موسى: فاذهب، فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس. لم تكن مجرد كلمة، بل عقوبة عزلة تلاحقه ما بقي حيا. ثم أعلن له أن موعده الآخر لن يخلف، وأن الحساب لم ينته بعد. وبعد السامري جاء الدور على العجل نفسه، أصل الفتنة الظاهر. قال موسى: وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا. ثم جاء القرار القاطع: لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. سقط العجل من مقام الخداع إلى مقام الحطام في لحظات. احترق الذهب الذي خدعهم، وتكسر الوهم الذي علقوا به قلوبهم. ثم نسف في البحر ليختفي أثر الفتنة كما ظهر فجأة. وقف القوم أمام النهاية مذهولين. كيف عبدوا ما لا يتكلم ولا يهدي؟ وأغلق موسى الباب كله بكلمة العقيدة الحاسمة: إنما إلهكم الله. وبقيت القصة شاهدة. أخطر الفتن تبدأ بشيء يلمع، ثم تنتهي بقلوب محترقة. السامري لم يهزمهم بالسيف، بل دخل إليهم من الفراغ والبريق والكلمة المضلة. ولهذا تبقى القصة حية. قد يختفي العجل، لكن طريق السامري يمكن أن يعود في كل زمن بصورة جديدة.